بنلعب رياضة والدنيا زي الفل، ربنا يستر. ايه ده؟ فين ديلو القطة دي؟ هوبا. ايوه يا ولد يا ولد، انا قلت كده برضو. هوب. طب والراجل ممكن يكون جالها شد عضلي هو بيعالجها، ما تظلموش حد. اهو اهو بي عندها جرب، يعني ممكن يعني دي جلسة علاج. جلسة علاج اكيد. ايه ده؟ مين دي؟ يا عيب عيب يا ولاد. انت كمان عندك حاجة؟ ممكن يكون تعبان هو برضو، يعني عنده هرش. عنده هرش او حاجة. اوبا اتصلت، ايه ده؟ اتصلت بالتاني. اسابيع تقريبا. بعد 9 اسابيع. انت مع مين بقى فيهم؟ بتولد على البحر؟ ايه ده؟ خلفت كلب وهي بتخونه مع قط. يا سلام. دي بتخونهم مع حد تالت. انا بتخون الاتنين. لا فرحانة فرحانة. ده ايه ده؟